الاستاد مع كريم خطاب على نجوم اف ام ونجوم اف ام تي في. برحب بكل اللي انضموا لنا مره ثانيه في الاستاد على نجوم اف ام ونجوم اف ام تي في. وزي ما قلت لكم النهارده منورني واحد من الناس اللي عملوا بطوله جيده جدا في دوره العاب البحر المتوسط وفاز ببرونزيه الجمباز واكيد لازم ان احنا النهارده ان احنا نحييه ونقول له الف مبروك. علي ابو القاسم واحد من نجوم مصر اللي حققوا ميداليه وعملوا فتره جيده جدا وبطوله جيده جدا. برحب بيك يا علي وبقول لك الف مبروك على برونزيه دورة ألعاب البحر المتوسط. الله يبارك فيك واهلا وسهلا بيك. طبعا علي النهارده معانا بطل العالم في 2016، صاحب المركز الاول والميداليه الذهبيه في كاس العالم 2016 شهر 10 تحديدا. خلينا نبدا معاك الاول من زمان وبعد كده ندخل على دلوقتي. انت ابتديت جمباز من وانت صغير جدا اكيد، تمام صح كده؟ صح. ابتديت في سن كام؟ ابتديت في سن 4 سنين. حلو. في نادي القاهره. وبيبقى هنا دور الاهل شويه طبعا. ودوني الجمباز وابتديت العب لحد السن دلوقتي انا 28 سنه. تقريبا لحد ما دخلت انا داخل منتخب 2010. خلال الفتره دي كلها بتبقى بطولات مناطق وجمهوريه، حاجات محليه، حاجات محليه. لحد 2010 دخلت المنتخب. حلو. وابتديت من 2010 مشوار بقى البطولات الدوليه. حلو. من 2010 بطولات دوليه، كان اول بطوله دوليه اكيد مختلفه تماما عن كل المحليات. طبعا هي كانت بطوله عربيه وكان الموضوع مختلف جدا، وكنت محتاج اشوف نفسي طبعا في وسط العرب وادائي وممكن احقق مراكز كام من 3 بس. وابتديت فيها بطوله عربيه وخدت المركز الثاني ساعتها. كنت تقريبا الاول بس يعني حصل بدلك كده في الفاينل وطلعت الثاني. حلو قوي. وبعديها 2011 بالظبط، بعدها ب3 شهور كانت دوره العاب عربيه بقى الدوره وطلعت فيها الاول. حلو. وبعدين طبعا استمريت ودخلت كاس عالم. كان في حركه جديده كنت بشتغل عليها في خلال الفتره ديت. حبيت ان انا ابتدي اعرضها، طبعا بتعرضها على اللجنه الفنيه للاتحاد الدولي. الحركه دي على جهاز الحلق اسمها زهران، تسجل باسم العيله. من اعلى الصعوبات، صعوبه اف، تسجل في قانون الجمباز، بتبقى في الكتاب على طول. قعدت فيها فتره كبيره بشتغل عليها وبحاول اسجلها، قعدت 2 لحد ما سجلتها في بطوله العالم في بلجيكا في 2013. اعتمدت واتحطت في الكتاب. حلو. فانت كده بقى الحركه دي خلاص اعتمدت، انجاز تاريخي محطوطه في تاريخ الجمباز ده باسمك يعني، باسمي. فده مكتوبه في القانون والناس بتذاكر زهران. حلو. وده اي حد بيلعب جمباز في العالم بيبقى عارف انه في حركات متسجله باسامي اشخاص. في حركات بالظبط كده. عندنا اي حركات تانية متسجله في مصر يعني باسم مصريين؟ لا مفيش خالص. ده كان اول مره لاعب مصري يعمل كده. حلو قوي. طبعا ده فرق معاك انت كمان نفسيا بغض النظر ان انت عملت حاجه تاريخيه وموجوده الاجيال اللي جايه كمان، وبتحط في حاجه في الكتاب باسمك طبعا. يعني انجاز بالنسبه لي تفرق كتير كبير. حلو. بعدها بعدها طبعا جيت كان هدفي ان انا كنت الاول اهدافي ان انا اخش فاينل في كاسات عالم احسن 8. كان ترتيبي دايما كويس، كنت دايما بخش في معظم كاسات العالم من احسن 8 في الترتيب. وشويه شويه كان نفسي اخد ميداليه. ابتديت ان انا خدت جراند بري 2013. خدت 3. وجراند بري تقريبا قريب من كاسات العالم. نفس اللعيبه بتروح ونفس الشكل اللي هم احسن مصنفين. وتقريبا بعد كده كاس العالم بعديها ابتديت خدت اول كاس عالم ليا، خدت ذهب اللي هي 2016. وكاسات العالم اللي بعديها 2017 اخدت 3 كان في بلغاريا. و2018 السنه دي كان في كرواتيا في نص رمضان، خدت برضو 3 في كرواتيا. حلو قوي. طبعا مش يعني شويه هي بسبب ان الاحتكاك قليل شويه والبطولات. الاول كنت بطلع مثلا حوالي 3 كاس عالم في السنه او 4، فالموضوع بيبقى ماشي افضل. احنا لعبه تقديريه شويه، الحكام بتاخد بالها مننا ونبقى يعني بتعرفنا دايما ايه ده اللعيب ده انا عارفه. فبيبتدي في التحكيم والتقدير العش بيفرق شويه. فبرضو عشان بطوله في السنه فشويه ممكن الترتيب بيفرق، زائد ان المستوى برضو بيبقى مش اعلى كفاءه عشان الاحتكاك بيبقى
بيبقى قليل. طب تعالى افهم منك بقى موضوع الاحتكاك، وان انت بتلعب بطولات، انت بتلعبها على اساس ايه؟ الاتحاد بيختار لك، انت اللي بتختار ايه؟ بس انا هقول لك، انا كده يعني انا يعني بقى لي 5 سنين اول افريقيا، 3 افريقيات ودوره العاب افريقيا ورا بعض، محافظ على المركز بتاع المركز الاول. البطولات الافريقيه كده بيبقى يعني الاتحاد بيحطني فيها او بيرشحني ليها دايما، لانه بيلعب بعلي كانه ميداليه مضمونه، ميداليه ذهب مضمونه. برضه انا لسه لاعب افريقيا تقريبا من حوالي شهر وجايب فيها اول. الاتحاد بيعمل تصفيات وبيرشحنا، بيختار 5 للفريق، وبيختار ممكن يحط برضه في فرد الاجهزه. بيحاول يشوف الميداليات المضمونه، وبيبتدي يعمل خريطه للجنه الفنيه بتاعه، بيتقسم تقسيمه بحيث ان هي تضمن الفرق مع الميداليات الفردي واكبر عدد ميداليات. حلو. معسكراتك ودياتك احتكاكك الخارجي بقى، هل ده بيحصل يعني بالكثافه المطلوبه؟ لا، هو مش بالمطلوب. هم بيحاولوا يعملوا بقدر الامكان، الاتحاد بيحاول يعمل المطلوب، بس الموضوع قليل جدا، المصاريف قليله، طبعا مفيش رعاة، مفيش رعاة، مفيش سبونسر، دي مشكله. ويمكن مشكلتنا دايما عشان البطولات مثلا ما بتذاعش او حاجه زي كده، او ما بيحصل لهاش تصوير او تغطيه اعلاميه، فمفيش سبونسر بيرضى ان هو يرعانا او حاجه زي دي. فاوريدي بتبقى الاتحاد بيحاول بقدر الامكان من مصاريف بطولات الجمهوريه والاشتراكات ان هو يعمل اللي عليه. الدعم قليل جدا من الوزاره، بيجي لنا قليل، ما فيش معسكرات خارجيه. انا من 2013 اخر معسكر طلعته 2013 اسبوعين في لندن، كان قبل دوره العاب بحر المتوسط اللي زي ديت. دي كانت اخر حاجه طلعتها. دايما المعسكرات الداخليه هنا في المركز الاولمبي في المعادي. دي كافيه ولا في فرق؟ مش اكيد مش كافيه. لو احنا عايزين نوصل يعني نحقق الميداليه، دايما نحافظ مثلا على الميداليات الذهبيه، ونحس ان احنا في بطولات العالم كمان نبقى مش من اول 8 بس، او نوصل ان احنا نجيب ميداليه من ال3 ونتاهل لاولمبيات، ويبقى ترتيبنا كمان في الاولمبيات، مش هقول نجيب ميداليه بس ترتيبنا يطلع، يبقى شكلنا كويس يعني من الفاينل نخش فاينل. فده محتاجين جدا ان يكون في احتكاك كتير. لازم بطولات يعني في تقريبا حوالي 5 كاس عالم في السنه، انت بتطلعش منهم غير 1 أو 2، ويعني ده بيبقى برضو قليل طبعا. في لعيبه كتير محتاجه ان هي تشارك، فالاتحاد صعب ان هو مثلا ممكن تلاقي نفسك مشترك بطولتين. مش هتستنى مثلا افريقيا كل سنتين عشان تقول ان ده احتكاك، بالذات ان انت اصلا مستواك اعلى، انت محتاج تلعب مع المستوى الاعالي عشان توصل للاداء الافضل، اداء تحقق بيه ميداليه في بطولات العالم. طب الاستعدادات المحليه دي في فرق ما بينها وما بين بره في ايه؟ يعني انت لو طلعت معسكر في لندن، في بلغاريا، في اي حاجه من البلاد اللي هي، اقول لك حاجه، انت لما بتروح هناك انت بتتمرن مع المنتخب مثلا، اللي هو صاحب الارض، صاحب الارض. يعني في ايا كان البلد. يعني لما رحت لندن كنت بتمرن مع منتخب انجلترا، فيعني حاجه تانية طبعا. بتتعلم اولا الجو بيفرق، الوقت بيفرق، تركيزك بيفرق، المشوار معلش كمان بيفرق في المواصلات قبل ما تروح وتيجي. انت بتبقى مهيأ بس للتدريب طبعا. بتشوف ناس، نفسك بتتفتح للتمرين، بتشوف حاجات كويسه جدا طبعا. المكان في يعني تشجيع طبعا. والمكان في لو محتاج حاجه من المدربين اللي هم المدربين منتخب اي منتخب دولي بيفيدك بيها، بيقول لك كلمه طبعا. ما بيتاخرش عنك. بس زائد المدربين كلنا بنستفاد، احنا والمدربين المصريين، والمدربين المصريين بيفيدك. فبنشتغل على قد ما بتقدر وبتاخد اكبر استفادة منه، بلس ان الاحتكاكات مفيده في وسط المعسكرات طبعا. يعني انت تخرج من معسكر لبطوله دوليه، تروح تشوف مستواك زاد قد ايه، وترجع تعرف ايه الخطا اللي حصل في البطوله دي، محتاج تطلع تجربه تاني. لو محتاج تعلي السكور بتاعك، فبتبتدي تعمل جمله بشكل جديد حركيه، الجمله الحركيه دي بتبتدي تعملها في بطوله تانية. فده مهم جدا ان انت تقعد تشتغل على الجزء ده وتنفذه في بطولات قدام حكام. حلو. فده كل ده بيغير، وده اللي بيحصل، ده اللي العالم بيعمله. اللعيب ما فيش بطوله تقريبا ما بيظهرش فيها، ما فيش بطوله ما بيطلعهاش، فبيبتدي اداؤه يختلف من كل بطوله لبطوله. يعني الحكم لو شايف خطأ بيبقى عارف، بيبقى شايفه المره اللي بعديها متصلح. فلو هو بيقدره مثلا بخصومات درجه مثلا، فبيقللوا الخصومات دي لاقل من درجه او كده. حلو قوي. طيب احنا طبعا عندنا كلام لسه هنقوله عن بقى الدوره المره دي، دوره العاب البحر المتوسط، ايه اللي حصل بقى فيها بكواليسها، بالاستعدادات الخاصه بيها، هل كان ممكن علي يعمل حاجه احسن كمان من البرونزيه، ولا البرونزيه هي افضل شيء ممكن كان يتحقق في البطوله دي؟ خلينا نعرف كل ده بعد ما نسمع اغنيه ونرجع نكمل. وطبعا
كان المفروض يبقى معانا النهارده سمر حمزه، برضو واحده من اللي شاركوا في دوره العاب البحر المتوسط، وحققت برضو برونزيه المصارعه الحره، لكن هي عندها مشكله في طبعا التغطيه الاعلاميه اليومين دول عليها اكيد، او على كل الابطال اللي راحوا هناك زحمه، فهي عندها مشكله. احتمال تكون معانا واحتمال لا، لكن اكيد هنبقى معاكم لحد الساعه 10 في كل الاحوال. ومنورني علي ابو القاسم، واحد من ابطال مصر في دوره العاب البحر المتوسط. بعد انغام نرجع نكمل. 1006 رقم الاس ام اس، وفيسبوك.com/نجوم اف ام صفحتنا الرسميه على فيسبوك. مكملين كلامنا في الاستاد على نجوم اف ام ونجوم اف ام تي في، ومنورني في الاستوديو علي ابو القاسم، واحد من نجوم مصر اللي حققوا الميداليه البرونزيه في الجمباز في دوره العاب البحر المتوسط. احكي لي بقى عن البطوله دي، انت كنت رايح اولا وانت متارجت ايه، عايز تعمل ايه؟ انا كنت رايح ومتارجت طبعا ان انا احقق ميداليه من الثلاثه القوى، ذهب فضه برونز. بالظبط على جهاز الحلق. حلو. انا يعني التخصص بتاعي جهاز الحلق، ف طبعا كنت حلم ليا او حاجه كبيره جدا كان هدفي ان انا اوصل لها، ميداليه بحر المتوسط. انا لعبت ميرسن دوره العاب البحر المتوسط اللي قبل ديت 2013. كان نفسي احقق فيها ميداليه، وصلت اول يوم ثالث في التصفيات. في النهايه في الفاينل ادوني رابع ظلم، فرق 33 من 1000. يعني شويه بيبقى فيها حته ظلم شويه. احنا بقول لك احنا لعبه تقديريه، فممكن لو عشر والحاجات دي بيفرق، فانا اقل من عشر بقى 33 من 1000. فكان الموضوع صعب جدا معايا، من الميداليات اللي حزنت عليها جدا. كان هدفي اني اوصل ليها تاني واحققها. ميداليه كبيره. دوره العاب بحر متوسط دي زي دوره العاب اولمبيه كده، بس هي 3 دوائر يعني. الاولمبياد دي 5 دوائر، 5 قارات، دي 3 قارات. صعبه جدا. الابطال اللي بيلعبوا معايا فيها اوائل اولمبياد طبعا، فيعني بالصدف البلاد اللي معانا فيها هم اللي واخدين اولمبياد في الاول، وهم برضو مصنفين من احسن 5 اوائل مثلا في الاولمبياد. ان هم من ايطاليا مثلا، من تركيا وايطاليا واليونان. الناس ديت اوائل الاولمبياد. وروسيا طبعا. بس هي روسيا ما كانش موجوده طبعا معانا فيها، بس انا قصدي دول الناس اللي فيها. طبعا هم اوائل الاولمبياد. معانا ايطاليا وتركيا، والناس ديت قويه في الاولمبياد فيها. كان نفسي اوصل طبعا ان انا احقق ميداليه. انت لما بتبقى داخل يا علي، بتبقى انا عايز اجيب ميداليه وخلاص يعني؟ اي حاجه من الثلاثه بالنسبه لك تمام، ولا انت بتبقى داخل تلعب على ذهب اول واحده، بعدين لو ما جاتش يبقى فضه او برونز يعني؟ بص اقول لك حاجه، هي الرؤيه شويه بتبان في اول يوم في التصفيات. طبعا وارد ان يحصل اي خطا في الحد، والخطأ دوت ان انت ممكن ان انت توصل ان انت تلاقي نفسك الاول بفرق التاني التالت. فممكن الخطأ ده يحصل لنا ويحصل لي باد لك مثلا ما اكملش، وممكن ابقى بلعب كويس واتظلم. ففيها يعني فيها شكل شويه، عشان احنا تقديري مش مربوط بحاجه او بوزن او تقديري ده اللي هو الحكم يعني. هو اللي بيقدر بس هو يعني انت ليك تقريبا ليك 10 درجات هو بيحاسبك بيهم، يعني 10 درجات خصومات بيشتغل عليك فيهم. بيبتدي يخصم على الاداء، على الستايل، على الركب، المشاط، الحركات، البوزيشن مثلا بتاعك يكون مش مظبوط، فدي اللي بيبتدي يشتغل عليك فيهم. طبعا الخصومات دي ممكن لو 20 انا بقول لك تفرق يعني. لو هو مشي بالقلم يعني خد 10 زياده، فتفرق ان هي تدخل واحد تاني. يعني انا عايز اقول لك الفروقات ما بيننا وما بين الاول والتاني ممكن 20، وفي ساعات بتبقى حاجات من 1000، فبتبقى بسيطه جدا. شويه اللي ليهم شهره بيبقوا برضو يعني مع الحكم ده اللي بيخليني اقول لك تقديري هو عارفه كويس، هو شايف فبيبقى ميال ليه، بتبقى حاجه غصب عنه، ممكن يكون ميال ليه زياده يعني. فاهم. بس فيها كمان اي عنصريه ممكن يعني، فيها انه ده اوروبي، ده فيها جدا اوروبي جدا. وكل اصلا الحكام بيبقى 3/4 اوروبيين، ممكن يكون مش من نفس البلد بيقعد بس من بلد تانية في يوروب، فهو اقرب ليه طبعا. وبيشوفوا دايما طبعا زي ما بقول لك في بطولات كتير دايما مفيش بطوله بيفوتها، فبيبقى حافظه دايما وليه كلام معاه وليه حاجات زي كده، فبيمشي الشكل ده. طبعا انا اول يوم لعبت طلعت رابع. ما تخيلتش، كنت حاسس اتظلمت اول يوم، كنت المفروض ان انا اطلع ثالث، اتظلمت باين. رحت اشتكيت مدير البطوله او اتكلمت معاه بشكل ودي، هو يعرفني. قلت له يعني انا حاسس ان في عدم تقدير وده يعني غلط، ممكن تبص وتراجع البطوله تاني وتتفرج على الفيديو وتشوف
هل انا فعلا مظلوم ولا لا استحق ان انا اكون فعلا اعلى. فقال لي انا هو ان هو هيتشيك الفيديوهات ويبتدي يشوفها، وفعلا قال لي الفاينل هيبقى الموضوع فيه يعني سيريس شويه، وانا ركزت اكتر في الفاينل ولعبت اعلى مستوى عندي، وركزت بزياده ان بقدر الامكان الميداليه ما ينفعش الميداليه تروح مني. كنت نفسي اخد، انا عارف ان ممكن يكون الاول صعب شويه لان في ناس كانوا مايلين للتركي جدا جدا، فانا عارف ان الحكام ما كانوش هينولوهاني، يعني ده كان احساسي قبليها. لما لعبت الفاينل يعني تخيلت ان انا ممكن اكسب الايطالي لان انا قريب منه جدا. لعبت جمله مستوى عالي جدا، بس فرقوا عني ب20. مش هقول لك يعني بص انا استحق اكون موجود، وفي نفس الوقت هي نظرات وحاجات بسيطه، هو برضو الولد كويس. فان انا وصلت للثالث ده انجاز كبير. الميداليه دي ما اتحققتش، كنت مبسوط جدا طبعا، احلى لحظات حياتي ان انا حققتها. الميداليه دي ما اتحققتش من 17 سنه. من 17 سنه ما اتحققتش، من 2001 ما جبناش ميداليه بحر متوسط. الميداليات اللي اتجابت في الولاد على حد علمي برضو هي ميداليه 97 وميداليه 2001. ماشي. فان انا اجيب ميداليه زي كده للجمباز برضه حاجه في التاريخ، حاجه في التاريخ وحاجه كبيره جدا. فعشان كده ده كان حلم ان انا احقق ميداليه زي دي تبقى ليا وفي CV في الجمباز، حاجه جميله. مش عايزه كلام. عندك مثل اعلى في الجمباز بالنسبه للمصريين؟ يعني انا بحترم كل الناس القديمه والمصريين واللعيبه القديمه طبعا، واحنا وانت صغير كان مثلك الاعلى دايما هم وموجودين، وبيبقوا دايما شايف ان انت نفسك تبقى زيهم، تسافر زيهم، تحقق نتائج زيهم واعلى. لما كبرت شويه بقيت حلمك اعلى ان انت توصل لاعلى مستوى اعلى منهم، وتعدي الكاتيجوري دوت وتحقق ميداليات افضل واعلى وتجيب ميداليات عالميه طبعا. والحمد لله ربنا كرمني بانجازات زياده، ممكن مش زيي وفي افضل ونتائج افضل. فمع الاجتهاد ومع التمرين واصرار دوت خلينا نوصل لنتائج كتير. منها 3 ميداليات كاس عالم تقريبا، اول واحد يحقق حاجه زي كده، ما حدش حققها قبل كده في الجمباز. ميداليه بحر متوسط اتحققت بس بقى لها كتير ما اتحققتش طبعا، وان انا وصلت لها ده انجاز ليا، حركه في تاريخ الجمباز ما حدش حققها قبل كده، وان انا حققتها ده انجاز كبير. بشوف الوقت ما ببص بره زي ما الناس هنا في مصر او كل الناس في الكوره مثلا بتبتدي تبص ايه ده نفسه يبقى زي ميسي، زي كريستيانو رونالدو، زي كذا. برضو احنا بنبص للابطال العالميين والدول التانية ان احنا نفسنا نبقى زيهم او اعلى منهم كمان ونكسبهم. ف يعني النظرات بتمشي بالشكل ده. طبعا طبعا طبعا. طب قول لي بقى اللي جاي عندك ايه؟ ان شاء الله اللي جاي عندنا بطولة العالم في شهر 10. حلو. فين بقى؟ هي في قطر. طبعا احنا عندنا ازمات شويه مع قطر. احتمال البطوله كنا سمعنا ان هي ما ينفعش تطلع، وقلنا ان بعد النتائج ديت ان هم يسمحوا لنا ان يعني هيحصل قرار ويطلع لنا قرارات وزاريه يسمحوا لنا ان احنا نطلعها. طبعا انا بامل ان انا اطلع بطوله عالم زي ديت عشان ان انا اوصل واحقق فيها نتيجه، دي مهم جدا ليا، بالذات ان قبل الاولمبياد فاضل لنا 2 سنين، فمحتاجين ان احنا نظهر. تاريخنا في الاولمبياد ايه يا علي؟ تاريخنا في الاولمبياد في الجمباز انا ما تاهلتش اولمبياد قبل كده. تاهيل الفردي الاجهزه صعب شويه. اتاهلنا قبل كده يعني فرد عام، تقريبا 3 لعيبه بس على حد علمي برضو اللي تاهلوا اولمبياد، سيدني وبكين ولندن. الاولمبياد ريو ما تاهلش، ما حدش من عندنا تاهل، كان ما كناش جاهزين بالمستوى الكافي. اللي جايه نقدر يكون لنا تواجد، نقدر نكون لنا تواجد ان شاء الله في الفردي العام، وفي كمان فردي الاجهزه، وده الجديد في القانون تعديله، ان الوقت انا ببوينت كاسات العالم الوقت بقى في 4 كاس عالم بيتكرروا السنة 2019، بيبتدي منهم واحد اخر السنة دي في 2018، وهم 4 كاس عالم. واحد في ملبورن في استراليا، وواحد في قطر، وواحد في باكو اذربيجان، وواحد في قطبس المانيا. ال4 دول هيتكرروا لمدة السنة الجاية واللي بعديها، بيتجمعوا 8 ويختاروا منهم افضل 4. يعني هيختاروا افضل 4 ويجمعوهم، وهم دي البوينت اللي هتأهل لعيب الاولمبياد اللي هو الاول في كل جهاز فيه. احنا داخلين انت بس اللي داخل ولا في حد تاني؟ انا بامل ان احنا نطلعهم. انا بقول لك احنا بنطلع كاس عالم واحد في السنه، يكون في الدعم اللي يطلعني ده عشان ده مهم جدا. لو في ان شاء الله هيبقى في ناس تانية معاك. هيبقى في ناس تانية معايا بتعد وتطلع لده، بس هم يعني الفرد العام شويه بياخدوهم من بطوله العالم وبطوله افريقيا.
فردي الاجهزه بيبقى من بطوله العالم اول 3 على الاجهزه وبطولات كاسات العالم بالبوينت. مم. فاحنا محتاجين الاحتكاك ومحتاجين ان شاء الله ندعم الفتره الجايه، والوزاره تدعمنا إن شاء الله. نوصل لدوت، نطلع ان احنا نطلع البطولات ديت كاسات العالم والبطولات العالم اللي جايه، مم. عشان احنا نوصل نعمل حاجه والبطوله الافريقيه بنقبل بيقول ان احتمال يكون في فرق فيها تاهيل، فبنقبل ان احنا مثلا نتاهل منها او يحصل دوت، هتبقى فرصه كبيره جدا لمصر. اكيد طبعا الاولمبياد اكيد اقصى الطموح عند اي لعيب، واعتقد ان انت بتبقى محتاج كمان استعدادات مختلفه. كان الاول هقول لك الاول نقطه، طبعا محتاجين استعداد كامل ومختلف. زمان كان املي بعيد ان انا اطلع اولمبياد بالذات عشان فرد الاجهزه، الوقتي لان كان التاهيل فيها من اول 3 في بطوله العالم بس، الاول ذهب او فضه او برونز، فكان شويه صعب. الوقتي الامل قريب، والوقتي من بوينتات كاس العالم دي قريب جدا. ان شاء الله امل ان انا اتاهل لطوكيو، امل كبير، وان انا اوصل ان انا اعمل فيها حاجه، وان انا اقدر اوصل فيها من احسن 8 طبعا ده قريب ان شاء الله. ما تحققش قبل كده. احنا ترتيبنا بعيد دايما فيها، الناس مسابقنا بحاجات كتير، بالذات ان هم هنقول الامكانيات ابتدينا شويه يبقى عندنا امكانيات، بس زي ما بقول لك الاحتكاكات والبطولات والمعسكرات الناس متعايشه في برنامج كويس ماشيين عليه، ده موجود دايما عندهم، بس احنا شويه بنجتهد وبنتعب ودراسه وشغل ونروح ونيجي، زائد ان مفيش صرف ومفيش تجهيز مفيش امكانيات، ففي فروقات كبيره، في فروقات برضو. كبيره. بس يعني الحمد لله ان انا بتغلب على دوت والحمد لله ان انت في وسط ده كله برضو قدرت تعمل بالظبط، هو ريكورد ده. لنفسك كويس. انت عامه عمر لعيب الجمباز ممكن يمتد لحد قد ايه؟ بص اقول لك حاجه، هو مش ملزوم بعمر، يعني ثابت، ماشي. بس خليني اقول لك الرينج اللي احنا بنشوفه بالظبط. على العالم، بالظبط. الرينج اللي بنشوفه على العالم الناس بتوصل لرينج 35 ده خلاص النهايه. 33 بيبتدي من سن ال 30 ل 35 بيبتدي على حسب بقى انت محافظ على نفسك ولا لا، بالظبط، بتتمرن بيبتدي ازاي، يشوف شكله فين وترتيباته بتقل، لا هيقل، لا تعبان مش قادر او مم. مجهوده، فبيبتدي خلاص. حلو. وفي ناس قليله طبعا وصلت سن 40 سنه، هم قليلين ومشهورين جدا في العالم، استثناءات طبعا. بالظبط كده. هي دي الفروقات يعني شويه اللي باينين فيهم، في الولاد وفي البنات كده برضه. نادية كومانيتشي طبعا هي ما وصلتش كبيره، بس دي جايبه درجه، دي جايبه 10 من 10 ايام التحكيم القديم والاولمبياد القديمه. ال 10 من 10 على الجهاز ما قلتش عشر واحد خصم يعني، فدي مشهوره بالنقطه دي. قفلت اللعبه يعني في لعيبه تانية هي الوقت هي من اوزبكستان تقريبا، وهي كانت لعبت لالمانيا قبل كده وكذا جنسيه، ديت اللي لعبت يعني تقريبا مش اقل من 8 اولمبياد ولا حاجه زي كده، وهي عندها بس تقريبا الوقت 40 سنه. هي دي القويه، بتلعب من وهي لسه صغيره. ايوه بالظبط. وفي جوردن من بلغاريا هو اللي وصل لسن 40 سنه 39 سنه بالظبط، ونهب اولمبياد لندن. نفسك توصل لسن بعيد يعني نفسي بس صعب شويه عشان صعبة. احنا هنا يعني بره تقريبا كل حاجه، هو كان تقريبا رئيس اتحاد ولعيب في نفس الوقت. هنا المواضيع صعبه شويه، المواضيع هنا بتقف عليك في لائحات وفي حاجات زي كده، وزائد المجهود في مصر والشغل ومحتاج تبني نفسك طبعا. والرياضه الفرديه مش مجديه زي حاجات كتير بتبقى، اكيد بتبقى في فمحتاج فروقات يعني. بالظبط، فمحتاج ان انت طبعا يعني توصل لاهدافك اللي تحققها ونتائجك، وفي نفس الوقت تبتدي بقى تشوف يعني الحياه مثلا زي شغلك بقى وتكبر فيه وحاجات زي كده. يعني طبعا انا عايز احييك جدا انك في وسط كل ده، وفي وسط كمان ما الناس كانت متضايقه في فتره كاس العالم جدا من منتخب مصر للكوره، لكن انتوا عملتوا بطوله قويه جدا. انت وكل الناس اللي شاركت هناك، احنا محققين تقريبا 45 ميداليه، محققين 45 ميداليه ده رقم بالظبط. كبير حقيقه، في وسط انه في رياضات مش مدعمه كاستعدادات، في رياضات مش مدعمه كرعاه، في رياضات مش مدعمه كتغطيه اعلاميه، فانت في الاخر انت يعني بتنحت في الصخر علشان توصل لحاجه زي كده. لكن انت عملتوا حاجه محترمه جدا. علي انا بحييك وبشكرك جدا على وجودك معايا النهارده، وبحييك على كل حاجه قدمتها. اتمنى ان انتوا ان شاء الله دايما كده تفضلوا رافعين اسم مصر في اي حاجه دوليه، لان انتوا الحقيقه تستحقوا كل الدعم، تستحقوا كل الاشاده، تستحقوا كل التحيه. دايما كده ما بتكسفوش الناس، يعني الناس ممكن تكون بتستنى منكم دايما حاجات، لان انتوا الحقيقه بتقدموا دايما بطولات محترمه جدا. بالظبط.
انا بشكرك جدا على وجودك معايا. شكرا جدا ليك. انا بشكرك جدا شكرا لاستضافتنا يعني والتغيير يعني ان انتوا تستقبلونا وتباركوا لنا، دي حاجه جميله، وبنتمنى اقل حاجه والله مش كلام، والله بجد مش كلام، دي اقل حاجه تتعمل لكم. انا بشوف ان انتوا من حقكم ان انتوا يبقى زيكم زي نجوم الكوره في كل حاجه، في التغطيه الاعلاميه على الاقل. يا ريت لكن والله. انا عارف انه ده اكيد مش هو ده بيحصل الفتره اللي فاتت فعلا كان في تقصيرات كتير، واحنا كنا متخيلين فعلا الدوره دي هتبقى التغطيه كمان قليله. يعني احنا دايما كنا بنستنى في البطولات البسيطه والعاديه والافريقيات دايما ما حدش اصلا بيسمع عننا. في الدورات دايما بيبقى التغطيه فيها اعلى شويه، وقلنا المره دي كمان مش هيبقى في تغطيه اصلا خالص بسبب كاس العالم وداخلين في بعض. الناس يعني شويه ما حصل باد لك للمنتخب وقال لنا وكل دوت، ف يعني ده ادانا فرصه شويه. طبعا كلنا حزننا عشانهم، بس نقول ان احنا فرحنا الناس وعملنا حاجه وكويسه، ويعني ودايما هنفرحهم ويقفوا معانا دايما ويدعمونا، وبنطلب من الاعلام ان هو يدعمنا ويقف ورانا دايما، وان شاء الله هنوصل لافضل حاجه واعلى نتائج. انا بشكرك جدا يا علي، نورتني، وبشكرك جدا على وجودك معايا، وان شاء الله كده دايما موفق. نبارك لك باذن الله في الاولمبياد تحديدا، يعني كل الحاجات التانية كلها نبارك لك فيها، لكن تحديدا الاولمبياد باذن الله تعمل حاجه محترمه فيها ان شاء الله. بشكرك جدا على وجودك معايا، وبشكر حضراتكم جدا لحسن المتابعه وحسن الاستماع. كنا معاكم النهارده على مدار ساعتين في الاستاد على نجوم اف ام ونجوم اف ام تي في. بكره ان شاء الله الاعاده الساعه 1 الظهر على نجوم اف ام تي في، ودايما في نفس الميعاد كل يوم اثنين من 8 ل 10 بكون معاكم في الاستاد. ثواني وهتبقى معاكم ساره النجار، و ما عداش عليك، خليكم دايما على نجوم اف ام، ما حدش يروح في حته. كنتم مع في الاستاد مع كريم خطاب على نجوم اف ام ونجوم اف ام تي في.